واش الدراري واش الدريات؟ اليوم الدراري والدريات غادي نوريكم الطريقة كيفاش تاخذوا جواز السفر. المهم الدراري اليوم غادي نوريكم كيفاش تاخذوا جواز السفر. المهم الدراري قبل ما تنساوش الدراري تدخلوا تستخدموا الكود ترويج ديالي اللي هو غادي تدخلوا للمتجر الدراري، غادي تهبطوا لتحت لتحت، غديروا الدراري الاكواد الترويجيه، غديروا ادخل رمز العرض، غادي تكتبوا هنايا الدراري سموفوكس فحال ما هكا كبيرة، وكدير تاخذوا الدراري شي جوائز اللي هما هادو. المهم الدراري رجعوا للموضوع ديالنا. المهم الدراري الا كنتي باغي تاخذ جواز السفر فراه جواز السفر كيسهل عليك بزاف الحاجات الدراري، تقدر تنضم لاي منظمة، ولكن الدراري داكشي شوية صعيب. اليوم الدراري غادي نوريكم كيفاش تاخذوه دقيقة بدقيقة للمبتدئين، وكيفاش تاخذوه وفين غادي تمشيو. المهم الدراري اول حاجة كتمشيو الدراري للمحكمة، الدراري كيكون تماك بزاف الحاجات. حنا الدراري غادي نمشيو ليها دابا وغنوريكم الدراري تماك كلشي كيفاش وشنو الطرق اللي خصك تاخذهم. المهم الدراري خليكم معنا. المهم اخوتي الا كتمشي للحكومة كيكون بزاف تماك الدراري بزاف الحاجات، اخذ رخصه السيارة، اخذ رخصه ديال رخصه السلاح، بزاف الحاجات الدراري. تفاهم عليك الا غادي تمشي لتما كاينات الدراري كتوقع على ديك اخذ جواز السفر، كيسهل عليك الدراري بزاف الحاجات تقدر تاخذهم، يعني اللي تاخذهم بحال اللي غتاخذهم فابور، كتخصك الدراري غير الفلوس. انا غنوريكم الدراري غير الطريقة وكيفاش تاخذوا بواحد الطريقة اللي سهلة ديال بصح الدراري، يعني اللي واعرة يعني بلا الدراري بلا يعني طريقه مضمونه الدراري 100% وما غتعذب فيها ما حتى شي حاجة الدراري. المهم الدراري انا غادي نوريكم الطريقة، ولكن الدراري ضروري وقيله ما غاديش خاصك واحد 5 كا. المهم الدراري غادي نمشيو للحكومة وغنوريكم الدراري كلشي. المهم اخوتي احنا وصلنا للحكومة الدراري، فما عليك الا غادي تدخل الدراري غنوريكم الطريقة طريقه بطريقة، يعني اللي ساهله ديال بصح. ما عليك الا الدراري تكون ذكي. انا كاين صداع بان ليا، ندخلو الدراري باش ما يبقاش تسمع صداع، نحيدو السلاح حيت راه ممنوع تدخل بالسلاح الدراري، حيت راه دابا هادي منظمة فهمتو. المهم الدراري غادي ندخلو كيف ما كتشوفوا هنا الصداع. هنا الدراري كاين عندنا اجتياز اختبار القيادة هذا الدراري، وانا واخد رخصة القيادة بالفعل. العمل الحصول على جواز سفر الدراري، انا ما غنوطاش عليه الدراري. هنا بان لي الصداع نكحزو هنا. المهم الدراري تما كاينه الدراري اسهل طريقه الا بغيتي تاخدها، ما عليك الا الدراري تجيب حداك شي تليفون، تاخد الدراري شي ChatGPT ولا شي حاجة الدراري، يعني اللي ChatGPT ولا شي تطبيق ذكاء اصطناعي اللي يكون ذكي. ما كنصحكمش الدراري بهذاك ديال الواتساب لان الدراري فيه اغلاط بزاف الدراري وما غيجاوبكش مزيان. المهم الدراري كتوطاو عليها، كتحطوا التليفون اي سؤال كيسولوك على قانون ديال ال rule ديال ال game كيقولوا لك كذا كذا هادي. المهم الدراري دابا غادي ندخلوا نجربوا، واخا ما عنديش فلوس غادي نشوف، ولكن عارفه الدراري راسي ما غناخدهاش. دليل شامل لقواعد ال role play، انتهاكات خارج الشخصية، خارج الشخصية وداخل. المهم الدراري هادو هما الاسئلة اللي كيعطيوكم اخوتي. انت كتهبط لتحت كتشوف كتقرا داكشي مستوى 3 مطلوب. نخرجوا الدراري حيت ما عندناش اصلا هادشي كيعطيوه ليك. المهم الدراري هادي هي الطريقة السهلة، تحط حداك التليفون ودير واخا هادشي الدراري كتنتهك قواعد ديال القوانين ديال ال role الدراري، يعني ديال ال RP. ولكن الدراري هادي هي الطريقة الدراري الوحيدة، حيت راه هادوك الاسئلة اللي كيحطوا لك حامضين وفهمتي. المهم الدراري هادي هي الطريقة السهلة الدراري، فما عليك الا غادي تطبق الطريقة والله حتى غتاخدو. المهم الشباب ما عليكم الا ديروا like تابوناو في القناة باش يوصلكم كل جديد، و peace عليكم.